يشرفني بالحضور لأول مرة هنا في رمضان، وهيحدثنا عن كتابه طه حسين والبحث عن العدل الاجتماعي. ونبدأ بفقرة غنائية المطرب علي إسماعيل، رمضان ملت الأيام بهجة، كلمات ماجد يوسف وألحان علي إسماعيل. موضوع العدل الاجتماعي ومفهوم العدل الاجتماعي الرئيسي في حقيقة الأمر يحتاج وقت كبير جدا للكلام عنه. يمكن ده بعد من أبعاد
ثراء الفكر عند طه حسين محدش انتبه له كتير في اعتقادي، لانه يعني الجانب النظري هو ما اتكلمش عن فكره العدل الاجتماعي كتنظير او كنظريه، لكن كان ممكن يشير لها بشكل او باخر في كتبه المختلفه. في اكثر من كتاب كان يشير، يعني في كتاب مستقبل الثقافه في مصر لما كان بيتكلم عن فكره مجانيه التعليم، وان التعليم ده لا ينبغي ان يكون لابناء الاقطاع فقط او لابناء العاملين في المعسكرات الانجليزيه، لكن المصريين ما كانوش بيتعلموا بالشكل الذي كان يريد طه حسين على تعلمه بالمجان، يعني ويبقى التعليم متاح للجميع اللي هي ما يسمى بديمقراطيه التعليم. وهو يتحدث عن هذه الفكره، كان بيتكلم عن فكره المساواه، كان بيتكلم عن فكره تكافؤ الفرص. وفكره المساواه وفكره تكافؤ الفرص دي عناصر رئيسيه في فكره العدل الاجتماعي. يعني هو حتى لو ما قالش كلمه العدل الاجتماعي مش مشكله، لكن عندما يتحدث عن المساواه يبقى هو بيتكلم في العدل الاجتماعي. عندما يتحدث عن فكره تكافؤ الفرص هنا يتحدث عن العدل الاجتماعي. عندما يتحدث عن الظلم الذي يواجهه الفقير في مجتمع لا يعترف الا بحق الاغنياء يبقى هنا بيتكلم عن فكره العدل الاجتماعي. لو بيتكلم عن ضروره الاهتمام بمرتبات الموظفين وزيادتها يبقى هنا بيتكلم عن فكره العدل الاجتماعي. لما بيتكلم عن ضروره زياده الضرائب على الاغنياء وان الضرائب دي ما تدخلش خزينه الدوله في تصوره، لكن هذه الضرائب يتم توزيعها على المحتاجين، يبقى هنا بيتكلم عن فكره العدل. يعني عايز اقول ان افكار طه حسين في هذا الاطار، اطار البحث عن العدل الاجتماعي، لم يوليه اهتماما في كتاب مثلا يسماه العدل الاجتماعي، ما عملش كده. ما كانش يعني في معظم كتاباته هتلاقي ارهاصات، ما يمكن تسميته بالارهاصات. فالبحث هنا اللي انا عملته علشان ابين او اوضح هذه الفكره القائمه على العدل الاجتماعي، ان انا جبت كتابين من كتبه بيتكلموا بشكل مباشر فعلا عن العدل. هو نفسه بيقدمهم علشان يؤكد من خلالهم اهميه ان يكون هناك عدلا اجتماعي. العدل الاجتماعي بيختلف عن فكره العدل. كتابين قبل ما اتكلم في ايه الفرق بين ده وده، الكتابين هم المعذبون في الارض، ومن اسمه طبعا يعني نفهم ان هناك شيء من المعذبون في الارض، واللي تصبح الارض هنا رمز، حتى لو خدتها على المستوى الواقعي، الارض التي نعيش عليها هناك معذبون يعيشون فوق هذه الارض، ده بالمعنى التفسير الاولي. لكن لو انا خدتها من حقي ان انا اخدها بالتفسير الرمزي، المعذبون في الارض تحت اقدامنا. انا هاخد برضه هذا المفهوم الرمزي على اساس انه يريد ان هناك من يتعذب، يعني هناك فقراء يعيشون تحت اقدام الاغنياء. في الارض يعني الارض التي نمشي عليها، يعني انا افهمها كده، يعني نسير عليها، ده تفسير انا لها. فيبقى اذا عبقريه العنوان اللي هو كتب يعتبر في الاربعينات 46، لأن في غرابة لهذا العنوان يدعو إلى ما يشبه الثورة، أن هناك معذبين في الأرض فلا بد أن يثوروا على من جعلهم هكذا. صودر هذا الكتاب، تمت مصادرة هذا الكتاب. هذا الكتاب لم ينشر إلا في بيروت كالعادة، كل كتب المصادرة في مصر بتنشر في بيروت. بيروت تاريخيا كأنها هي واحة الديمقراطية بالنسبة للمنطقة العربية. كل مصادرات الكتب في مصر تنشر في بيروت، حتى رواية ولاد حارتنا بتاعت نجيب محفوظ. والمفارقة أن هذه الكتب التي تصادر تعود مرة أخرى، هو ما حدث مع معذبون الأرض، ونشرت سنة 1949 نشرت في مصر، وأصبح طه حسين بعدها وزيرا للمعارف سنة 1950. ليه؟ لأنه
طه حسين بهذه الروايه والروايه الاخرى لم تكتمل ما وراء النهر، ودول الروايتين اللي اعتمد عليهم موضوع البحث عن عالم الاجتماع. الروايتين دول بالتحديد او الكتابين، بلاش احنا بنقول روايتين اجرائيا، لكن فنيا لا يجوز ان احنا نقول عليها روايات، لان ما التزمتش بالقواعد الفنيه، ما التزمتش بادوات الكاتب الروائي او القصص. احنا بنقول بس مساله اجرائيه واحنا بنتكلم. لكن المساله النقديه الكتابين اللي كتبهم بيوضحوا فكره طه حسين بشكل مباشر وفي نفس الوقت فني. ازاي؟ ان هو حاول انه يكتب مجموعه مقالات، بس هو كتب ما يسمى في النقد بالنمذجه الصحفيه، يعني ان هو بيقدم نموذج من المقال الذي يكتب بلغه الادب. زي كده كتابات محمد التبعي، اللي يقرا محمد التبعي من الثوره يشوف عظمه كتابات اللي كان بيعملها محمد التبعي، اللي بيعمله بالمناسبه محمد حسين هيكل بشكل او باخر، ان انت تكتب المقال السياسي بس باسلوب الادب. ده ما حدش بيقدر يعمل الكلام ده الا اذا كان اصلا الكاتب يملك ادوات الاديب، لكن مش ادوات الصحفي لا تسعفه. ادوات الصحفي تجعله يكتب مقالا مباشرا بلغه الصحافه، لكن لما بيبقى هو اديب وعنده الحس الادبي يكتب المقال بلغه الادب، وهذا هو ما فعله طه حسين عندما كتب المعذبون في الارض، وعندما كتب ما وراء النهر، لكي يقدم كتابات تتحدث عن مفهوم العدل الاجتماعي. فهو فاهم ان هو لو كتب لك عن النظريه انت هتنصرف عنه، مش هتفهم. اذا كتب عن مقالات صحفيه ممكن انت يصيبك الملل. فهو زي فكره العدل الاجتماعي في يعني كفكره بدات من ايام رفاعة الطهطاوي، يعني في فتره محمد علي. ما كانش قبل كده الافكار دي مطروحه بالمناسبه عشان تبقى عارفين. يعني فعلا فتره محمد علي كانت هي بدايه مفهوم الدوله المدنيه الحديثه. وحقيقه التاريخ هو اللي بيقول لنا كده، مش انا اللي بقول. اتطرحت في هذه الفتره كل افكار الدوله المدنيه. الله يخرب بيته الخديوي توفيق لما جه، الخديوي عباس لما جه بعد محمد علي، هو اللي ضيع مشروع محمد علي، وهو اللي خرج مصر من اطار الدوله المدنيه الحديثه، عشان هو ساعد محمد علي على بنائها. كان اساس من اساس بناء الدوله المدنيه الحديثه هي فكره العدل الاجتماعي. يعني مش طه حسين هو اللي بدا هذه الفكره، لا، كانت موجوده في عصر محمد علي عندما قدمها رفاعة الطهطاوي وتحدث عنها، لان برضه رفاعة الطهطاوي تربى في فرنسا. حسن العقار حاصر الثوره الفرنسيه في مصر، فشاف المتغيرات التي احدثتها الثوره، يعني اللي هو الحمله الفرنسيه في مصر احدثت متغيرات كثيره جدا في المجتمع المصري. حسن العقار وهو شيخ ازهري شاهد هذه المتغيرات فتاثر بها تاثرا كبيرا، فرشح واحد زي رفاعة الطهطاوي يروح باريس علشان يدرس ويشوف ايه العالم ده. فمحمد علي وافق على البعثه اللي سافرت، كانوا 30 واحد فيهم رفاعة الطهطاوي سافروا، ورجع منهم محمد رفاعة الطهطاوي الوحيد اللي بدا يمارس فكره التغيير وتبني افكار الدوله المدنيه الحديثه. على هذا الاساس نقل افكاره من دي الخلفيه اللي انطلق منها طه حسين. نقل افكاره في الكتاب المشهور بتاعه اللي هو تخليص الابريز في تلخيص باريس، ده بتاع رفاعة الطهطاوي، بينقل فيه كل الاشياء المدنيه الجديده التي غيرت في طبيعه المجتمع الفرنسي وجعلته مجتمعا متحضرا بعد الثوره الفرنسيه، لكي نستفيد منها في مصر. دي كانت رغبه الطهطاوي، فنقل هذه الخبره من هذا الكتاب، نقلوا لمحمد علي، وطلب محمد علي ان يتبنى الافكار التي يتبناها المجتمع الفرنسي الذي صنع ثورته. فمحمد علي عظمته انه استجاب. ما كانش حاكم في الاول، ما كانش دكتاتور، وبعد كده الاول كان كويس، فاستجاب لطلبات رفاعة الطهطاوي ونفذ وعمل دستور، وعمل دستور ينص على حق الملكيه الكامله، على حق الحريات الكامله، على العدل الاجتماعي، فكره العدل الاجتماعي. يعني كل الافكار التي تدعم فكره المجتمع المدني بكل مقومات المجتمع المدني، على فكره اللي احنا ما بنعيشهاش دلوقتي،
وده التناقض الغريب جدا الذي حدث في مصر، ان ما كان مطروحا في الفتره التي اتحدث عنها في فتره الطهطاوي الذي عاصر محمد علي، تاريخ قديم قوي 1800 وحاجه و30، يعني قانون سياسه نعمه اللي عمله محمد علي بناء على الافكار التي قدمها له رفاعة الطهطاوي، هذا الذي ينص على الحريات وينص على فكره العداله وينص على فكره علاقه الفرد بالسلطه، ده حاجه زي الدستور. بس هم ما سموهوش دستور، سموه سياسه نعمه اللي هو عمله محمد علي، ده كان 1800 تقريبا 34. طيب لما يبقى سياسة نامة لها معنى؟ نعم؟ سياسة نامة ايوه لها معنى معين نامة دي؟ والله ما بحسش في دي، بس بالتاكيد لو بحثنا هنجد لها معنى بالتاكيد يعني، بس دي الفاظ تركيه. ايوه تركية. تركية يعني تركيه مش مصريه مش عربيه. ربما تكون فالمهم بعيدا عن المصطلح دلوقتي علشان ما نتوهش احنا بنقدم افكار. هذه الافكار التي تقوم عليها الدوله المدنيه، اول فكره تقوم عليها، وانا برجع للتاريخ القديم الجميل عشان اؤكد ان فكره العدل الاجتماعي هي اول فكره يمكن ان يقوم عليها المجتمع المدني. بدون هذه الفكره لن يكون هناك مجتمعا مدنيا قادرا على ان يصبح له مقومات، لان لو مجتمع من المجتمعات في ظلم ما بيقومش على فكره على فرصه مسائل المساواه. على فكره المساواه ما تعنيش ان انا اساوي بين واحد جاهل وواحد عالم، لا ده مش المعنى. او اساوي مع واحد عاطل وواحد بيعطي، لا دي مش الفكره بتاع المساواه. وده اللي ربنا برضه بيؤكدها، لا انا ما بساويش بين الكسول وبين الطموح. المساواه في العوامل المشتركه، ما بين العوامل المشتركه، لو احنا كلنا زي بعض فكريا يبقى لابد ان نتساوى، ما ينفعش بقى واحد مننا له واسطه يبقى هو اللي يرقص الجميع ويشغله، ده مش المساواه. طالما كلنا بنتساوى في طريقه التفكير، كلنا بنتساوى مع رؤيتنا للواقع، كلنا بنتساوى في قدراتنا، كلنا شبه بعض، من هنا لابد ان تكون هناك مساواه. ده فكره المساواه بشكل ايه؟ بالشكل المبرر، بالشكل المطلق. احنا ممكن بقى نقعد نفصص فيها للصبح مش هننتهي على فكره. خدت بالك احنا بنتكلم عن فكره المساواه حتى لا تفهم خطا، لكن انا مش هساوي ما بين انسان كسول وانسان يعمل، انسان مخه نظيف وانسان مخه مش نظيف، وانسان يحب العمل وانسان لا يحب العمل. بعيدا عن هذه المساله، ان انت النهارده لما تتبنى فكره العدل الاجتماعي في العشرينات وفي القرن ال19، وبعدين النهارده ما زلنا نناقش نفس الافكار، يعني احنا النهارده بنناقش نفس الافكار اللي طه حسين كان بيتكلم فيها. طه حسين بيتكلم عن ايه؟ العدل الاجتماعي. اسمع بقى، هقول لك جمله هقراها لك بالظبط زي ما قال. اذا سالتهم عن العدل الاجتماعي رفعوا اكتافهم وهزوا رؤوسهم وارتسمت على صدورهم ابتسامات ساخرة، في بعضها اليأس المهلك، وفي بعضها هذا الأمل الغامض الذي يفكر في الحياة الآخرة، حيث أعد الله للصابرين أحسن الجزاء وأعظم الثواب. يعني هو هنا عايز يعمل إيه؟ ده أنت ممكن يصلك حد السخرية من فكرة الصبر. أيوه طه حسين كان يسخر من فكرة الصبر، كان يسخر، ونعم يسخر. هو لما يسخر من فكرة الصبر تتهمه بالزندقة والكفر، يعني بمعنى ايه؟ هو يقول لك الصبر بالمفهوم ده، بالمفهوم انا بتكلم بيه عنه لنا الجنة، يعني مثلا ايه في صراع الفقراء والأغنياء لابد لا يمكن أن تقوم ثورة من أجل المساواة، من أجل تحقيق فكرة العدالة الاجتماعية، وأنت تقول الثواب في الآخرة، سننتظر الثواب في الآخرة. طه حسين كان بيرفض هذه الفكرة، ولذلك هو هنا في المقولة دي بيسخر، بيقول هو في بعضها هذا الأمل الغامض الذي يفكر في الحياة الآخرة،
حيث أعد الله للصابرين أحسن الجزاء وأعظم الثواب. خلاص، في جزء كبير من هؤلاء الفقراء الذين لا يهمهم فكرة العدالة الاجتماعية تتحقق أو لا تتحقق في مجتمع لا يعترف بها، لأن الله سوف يعطينا العدل يوم أن نذهب إليه، لأن الله هو العدل. طب الله هو العدل، الأولى أن الله هو العدل، وهذا ما يقوله طه حسين، الأولى أن ننفذ العدل على الأرض. ولذلك تجد طه حسين بالفعل بيلجأ إلى الآيات القرآنية التي تدعم هذه النقطة، ويقول إن الله يستند إلى هذه الآية: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. مين اللي بيقول الكلام ده وبيستشهد بيه؟ الدكتور طه حسين. يعني إذا طه حسين عندما يرفض فكرة الصبر كركيزة يرتكز إليها المتواكلين الذين لا يبحثون عن تحقيق فكرة العدالة الاجتماعية وينتظرون أن تأتيهم من السماء، هو يأخذ موقفا من هذا. وأنت تفهم، وكما فهمه خطأ بعض المشايخ نظر وفعلا اتهموه بالزندقة وبالكفر وصدر هذا الكتاب لهذه الأسباب. هو في نفس الكتاب يلجأ إلى آية من آيات القرآن التي تؤكد على فكرة العدل. يبقى إذن هو ليس متناقضا مع نفسه. طيب، منطلق طه حسين عندما يتحدث عن فكرة العدل الاجتماعي منطلقات كثيرة.